دور البي دور مهم بالبيت مع أولاده. لازم الأم تسمح للأب أي زوجها أنه يلعب هيدا الدور وما تحدله منه، مشان هيك فيها تترك لهم مجال أنه يلعبوا مع بعض وهي تظهر تعمل تخلص شغلها. مهم على البي أنه يقضي وقت ممتع مع أولاده، مش بس دوره أنه يحط التربية والقوانين، بس أيضا كمان يقدر يلعب معهم ويتسلى. من خلال اللعب البي بيكون عم بيعلم أولاده كيف ياخدوا قرارات بالحياة وكيف يحلوا مشاكلهم. في كمان يصغي لمشاكلهم وهمومهم ويسألهم شو هن الأمور يلي بتخوفهم أو شو هن الأحلام تبعهم، وهيك بيكون عم بيشجعهم يعبروا عن ذاتهم وعم بيقويلهم ثقتهم بنفسهم. كتير مهم أنه الأم تترك هالمجال للبي حتى يلعب هيدا الدور.